السلام عليكم متابعيني، وان شاء الله الصحة والعافية وطول العمر، والله ان شاء الله يعطيكم الصحة والعافية. اليوم عندنا المعين المحل حمود ابو فاطمة. فهذا معين عند حمود ابو فاطمة، هذا واحد 500. شو معين حلوات، هذا معين واحد 500، 500 اثنين بالدينار. بس رخيص مال رمضان، ما كاستر محلبي كل شيء. وهذا هم، وهذا معون 500 محل حمود ابو فاطمة. شو معين حلوة، معينها هذا معين حلوات باوده، هذا 500 بلاش، هاي كان رمضان. وهذا معين مشكل، هذا واحد 500، هذا معين واحد 500 مشكل، هو معين مشكل. هذا محل حمود ابو فاطمة، هذا واحد 500 بلاش. هذا مال رمضان، مال شكليات، مال عيد، مال كل شيء هذا. حتى الناس يحطوا بيه حلويات. محل حمود ابو فاطمة بالسوق مقابل اهل العبي مال الرجال، يسوون عبي مال الرجال، وهو هنا محل مال هنا. ومعاكم الشيف ابو ضياء. واليوم عندنا هذا الخلاط الديري، هذا خلاط ديري كل زين، هذا الصحة والعافية قوة. هاي مو هسه دومي شكلية مال نستلات، هذا تعطي اهلك من هذا الاكل يصير قوي، هذا كل زين. هذا ديري، خلاط ديري، هذا قبل شنو نحطه وناكل عنده وشنو قويات. هسه لا، بيبسي هاي مو زين، نسله مو زين، دومي مو زين. هذا زهدي. ومعاكم الشيف ابو ضياء على قناة التيك توك اليوتيوب الفن.